الرحيم. أنا أريد اليوم أن أقول بأن غزة لا تحتاج مال، لا تحتاج طعام، لا تحتاج أي شيء، فهي فقط تحتاج وقفة كل العالم معها، تحتاج وقفة رجل واحد من أجل تحرير غزة. فوالله وجعي ووجع أهل غزة لن يشعر به إلا الأحرار الشرفاء الكرماء الذين يملكون نخوة المعتصم، هم فقط من سيحررون غزة. أنا لن أقول أين دول العالم، أين الدول العربية، أنا فقط سأقول أين الشرفاء الكرماء الذين يملكون نخوة المعتصم؟ أين أنتم؟ أما تكفيكم النخوة؟ أين أنتم؟ ألا تشعرون بالأطفال؟ هناك آلاف وملايين من العائلات تمحى من السجلات، أين أنتم؟ اوعوا على ما يفعله الاحتلال بنا.